السلام عليكم البنات. كنشكركم بزاف على الفيديو ديالي لحتو في القناه ديالي حبيبات تي في. كنشكركم بزاف على الكومونتير وعلى الاشتراك وعلى جيم. كنشكركم بزاف. ما كنتش كنتوقع الصراحه، ما كنتش كنتوقع واش غادي يشوفني هاد العدد ديال الصديقات ديالي والمستفيدات ديالي وصحاباتي والعائله ديالي والجيران ديالي. كنشكركم بزاف والله ما كنتش كنتصور، وشكرا بزاف. كنشكركم و مشى ليا كاع التعبير. كنشكركم البنات بزاف والله الا فرحتوني. شكرا بزاف. لا بالنسبه لكاع اللي صيفط ليا الكومونتيرات الزوينات فرحتوني بهم، وبالتعليقات ديالكم فرحتوني بزاف، وعلى الاشتراك. كنتمنى ان شاء الله ديما نقدم لكم الجديد شي حاجه تستافدوا منها. وكنشكركم بزاف البنات. اليوم بغيت ندير معكم واحد الكونفيتور من واحد الفاكهه كتكون في هذا الموسم، وكنضيعوها فعلا، كناكلوا فيها شويه وغير كتضيع. يعني ديك البقايا ديال ديك الفاكهه يعني ما باقيش غادي تضيعوها، غديروا فيها واحد الكونفيتور اللي كتجي زوينه بزاف وكنتمنى تعجبكم ان شاء الله. وغنبدا معكم دابا بالطريقه ديالها من البدايه حتى النهايه ديالها حتى تشوفوها كيفاش دايره. وكنتمنى ان شاء الله عاوتاني تشجعوني. الدلاح البطيخ ولا الدلاح، المهم ملي كنزو الدلاحه كنغسلوها مزيان. ملي كنبغيو ناكلوها كنقطعوا كاع داك اللب ديالها بالموس وكناكلوه. وملي كنهزو هاد البقايا ديالها يعني هي فاش كنديروا الكونفيتور. كتجي الكونفيتور البنات روعه والله. ملي غتجربوها راه غادي تكتبوا لي في التعليق كي جاتكم، واش زوينه ولا لا. يعني كتجي واحد الكونفيتور بواحد المذاق عجيب والله. انا ملي اكتشفتها وكنديرها كتعجبني. ودابا يعني غنهزو الموس ديالنا وغنقطعوا كاع هذا هكا، غنقطعوا هاد البقايا ديال الدلاح، غنقطعوا بشي طبيصيل هكا البنات هكا. المهم كنشكركم بزاف على التعليقات ديالكم وعلى الاشتراك ديالكم في القناه، وكنتمنى ان شاء الله ديما تدعموني باش ديما يوصلكم الجديد ان شاء الله باذن الله. وبغيت نبدا بهذا الكونفيتور هي الاولى. المهم كاين واحد الزواج الشلحيت مره استعرض باش كلشي يتفهم. لحديني المتتبعاتين اللي كانين تيشلحايح كريقات بلاصه اللي عايزنتيني الكونفيتورات اللي عايزين تقدم غسال ان شاء الله حتينا ربي. هاد نتاوي الدلاح حتى كانت تضيع. هاد نتاسي هاد اللوحه يعني من الاحسن نشاتي القياد ديال سنتيني تازكوا تنبيس الموس حط باصل كويا نفاس ونشكلي راه يحط بصيل نسى. هاد نتاسي البقايا اللي ديال التاغور هاد نتبي غير هاد المربعات. بالنسبه للمقادير سامحه متيوت نقولوا بدر حلو. المهم راه نتقاو نشكا غير اللي عند الحنيكه تقريبا راه يسقح نص كيلو تقريبا. راه الخيره راه دا سقح تقريبا سنيده سير كيسان العنبه راه دا سقح السكر سنيده. وكان ان شاء الله راه نتمح ماني راه كله تك صافي نبتينا تنوى يحتينا ربي. نتمنىها تكون تعجبي ان شاء الله غيلاد. دابا البنات هزيت الطنجره ديالي الكامله عاديه، درت فيها داك نص كيلو اللي قطعت ديال الدلاح هكا، هاد الطريفات هكا هاد المربعات. وغندير 2 كيسان ديال سنيده. 2 كيسان تسمحوا ليا ما قلتش لكم سنيده في الاول ملي كنبدا كاع بالمقادير، ما قلتش لكم سنيده. غندير 2 كيسان ديال سنيده ديال العنبه ها هما
صافي جوج اللي غندير. دابا البنات المهم ملي كنقطع الدلاح على الطريفات هكا صغار، يعني ماشي كبار، غير هكا، كندير جوج كيسان ديال العنبه ديال سنيده، ها واحد درتو. المهم بدات بلا ما نبقاو نضيعوا هاد البقايا ديال الدلاح وزوينه. كنقول لك لينا الدلاح كينفخ لينا الكرش، راه بالعكس، واش كيتفش الكرش. المهم البنات كديروا جوج كيسان ديال العنبه، و يعني البنات بلا ما نبقاو نخسروا ديك الشياطه ديال الدلاح، من الاحسن نستغلوها ونديروا فيها الكونفيتور وليداتنا، بقاو تصايبوا بها الخبز الفطور وداكشي، كتجي زوينه صراحه. اللي جربها راه غادي تعجبو ان شاء الله. كنتمنى تصدق لكم، اي وحده دارتها غتصدق ليها ان شاء الله باذن الله. والبنات انا ما كنبغيش ندير نكثر سنيده، بحال اللي كتبغي الحلاوه بزاف تقدر دير 3 د الكيسان ولا 2 كيسان ونص. انا تقريبا بحال هاد المقادير دابا هكا اللي درت ديال الدلاح، درت 2 كيسان ديال سنيده، ما كنبغيهاش انا تكون حلوه بزاف. يستمع الزانين تيشلحها ريحه داونتيني زون غايد لي واحد الطاشين الدلاح بلا نستخسر بلا يسكرنا بالاسراف. هاد ديالسي يسكر ديال الكونفيتوري تاروانس عرفتو الكل هادي التاشكال المذاق نسيفو الكاسيس تاع الطابرومي تاروازيك صباح ولا وانا التيران. المهم ماني كره بلا سيكو تحس السكر نتكا حسين السكر نسانيده، سين السكر سين الكيسان نسانيده، سين الكيسان العنبه نسانيده، وانا راهي زايد سين الكيسان النص ولا 3 د الكيسان. المهم ونشكل. المهم البنات يعني هاش داكشي اللي كنخلو في هذا والو، ما كنخليوش والو، غير واحد شويه ديال هذا الشيء البيض ديال شويه، يعني كنستغلوا الدلاح كامل ما كنضيعوش. المهم كندير البنات كاس ديال العنبه عاوتاني ديال الماء، ما كنكثروش الماء حيت الدلاح اصلا ماء. كنديروا كاس استمار ريحه داونتيني غنتكا الكاس هو مان العنبه، الكاس هو مان شكون الدلاح اصلا اللي كامان. غنتكا الكاس صافي باش تشعل البوطه نحط فيه حنوه، نقابل حتى فيه حنوه مزيان. المهم حتى تجيو نتبع المرحله مليحه هاكي حنوه ان شاء الله مليحه النهايه سيحتي النار. البنات الدلاح اصلا هو فيه الماء، اصلا هو فيه الماء، ما كنكثروش الماء، كنديروا كاس ديال العنبه ديال الماء صافي، وجوج كيسان ديال السنيده اللي درت وشعلت ليها دابا فوق البوطه ديالي هكا باش طيب. المهم ان شاء الله راه غادي نبدا معكم بالمرحله حتى تشوفوا النهايه ديالها ان شاء الله، وكنتمنى تعجبكم ان شاء الله وغديروها كاع تصدق لكم كاملين. البنات راه المهم كتبقى كطيب ما بين 40 دقيقه تقريبا، 40 دقيقه ديال الطياب، حيت سهله هي الطيب ماشي كتشد لينا الوقت بزاف. البنات المهم انا هاد الكميه بالضبط اللي وريتكم درت ليها الكاس ديال الماء ديال العنبه، هاد الكميه اللي وريتكم، وكنجهدها البنات العافيه. شفتوا العافيه كتكون مجهده، وكنحط الطنجره ديالي على العافيه مجهده. درت ليها الكاس حيت الكميه انا اللي درت قليله ديال الدلاح. المهم نتوما عينكم ميزانكم راه تبارك الله كاع العيالات حادقات. المهم الا كثرتوا في الكميه ديال الدلاح راه غتزيدوا الماء. المهم وملي كتقرب الطيب غتنقصوا العافيه على شويه هكا، غتنقصوها حتى تطيب على خاطرها ان شاء الله. غادي نوري لكم النهايه ديالها. مره البنات غنجي نطلع على الطنجره ديالي، مره غنبقى نحركها ونشوف فين وصلت حتى طيب ان شاء الله. البنات دابا ها هي الوصفه ديالنا قربات توجد. المهم اللي قرب داك الماء ينشف منها نقصت البوطه شويه. المهم دابا هي قربات توجد، ملي غتبرد ان شاء الله غنطحنها ونوري لكم كيفاش صافي. البنات دابا راه طابت، هي هادي الشكل ديالها ملي كطيب هكا كتكون صافي. كنطفي عليها كنخليها حتى كتبرد، كندوزها في الخلاط الكهربائي غير شويه، واحد شويه ماشي بزاف،
غنوريكم كيفاش غندير ليها. ها هي البنات ملي طابت ليا الكونفيتور ديالي، حيت انا درت غير الكميات قليله، حيت ما كليناش الدلاحه كلها كلينا فيها غير شويه. المهم داك البقايا ديالها غير شويه، وبغيت نقاسم معكم هاد الكونفيتور باش توجدوها لوليداتكم. المهم ها هي ملي وجدات، هي هذه النهايه ديالها. ها هي دابا انا غندوزها شويه بالضراب ديال البلاستيك، حيت انا ما عنديش الضراب ديال لينوكس، عندي هذا ديال البلاستيك. داكشي علاش خليتها حتى بردات. اللي عندها الضراب ديال لينوكس ماشي مشكل ضربها واخا سخونه، ماشي مشكل، ولكن انا عندي هذا الضراب ديال البلاستيك، داكشي علاش خليتها حتى بردات. هي دابا البنات غنطحنها واحد شويه. ها هي البنات ملي طحنتها، ها النهايه ديالها هكا كتكون. طحنتها باش نوريكم الطريقه، حيت ما بغيتش الصوت ديال الضراب يكون ليا في الفيديو، داكشي علاش طحنتها. عاد وريتكم الطريقه، هي هذه الطريقه ديالها. ها هي البنات دابا غنديرها في هذا الطبسيل في الكونفيتور. هي هذه ديك الكميه ديال الدلاح اللي درت، اللي شفتوا معايا من الاول ديال الفيلم. ها هو هادشي اللي خرج ليا. يعني الا عندكم نتوما الدلاح كثير غتخرج لكم الكونفيتور كثيره. يعني هذه اللي خرجت ليا، داك الشويه اللي درت اللي شفتوا معايا حتى وجدتو، خرج ليا هاد جوج سليفات ديال الكونفيتور. وراه البنات كتجي زوينه، جربوها. واللي المهم شافت شي حاجه ولا عندها شي تعليق ولا سميتو تكتبوا لي في الكومونتير. ويلا بديت. بغيتكم تشجعوني وباقي فيا شويه ديال الارتباك وشويه ديال اسميتو. يعني اي حاجه شافت شي حاجه تكتبوا لي في التعليق. هي هذه الكونفيتور، ها هي كتجي زوينه، جربوها راه وردوا عليا الخبر. وكنشكركم بزاف، ودعموني بلايك وشاركوا في القناه ديالي، وكنشكركم بزاف وشكرا.